غادي يبدا الفيلم ديالنا مع واحد البنت مجهولة، وهي في واحد الدار كيحققوا معاها المخابرات الامريكية، حيت كانت كتتاجر في السلاح مع واحد العصابة خطيرة. غادي يكون ويليام اللي خدام في المباحث الفيدرالية كيحقق معاها، ولكن هي ما باغاش تهضر وكتقول لهم ان الدار اللي فيها هما دابا ما مأمناش. وغادي يكون واحد الضابط اخر كيضغط عليها باش تهضر وبلا ما تعطلهم. وفي ديك اللحظة غادي تسمع الضرب ديال القرطاس، وغادي يتيق ويليام الهضرة ديال البنت، وغادي يعرف ان البلاصة بصح ما مأمناش كما قالت. غادي يحاول يتخبى هو وياها، ولكن غادي يتقاس بالقرطاس في صدرو. منين تشوفوا البنت غادي تحاول تنقذو، غادي تخرج القرطاسه من صدرو، وغادي دير واحد المادة في واحد القرعة وشعلات الشمعة من فوقها. وشوية غادي يدخل عليها واحد من العصابة اللي كانت خدامه فيها واللي كان سميتو ادريان، ولكن قبل ما يدخل عليها غادي تضربو بالقرطاس ليدو، وغادي يكون باين عليها الخوف حيت حامله. ولكن ادريان غير غيشوف كرشها غادي يضربها بالموس ليها، غادي تخاف على الجنين اللي في كرشها. ولكن قبل ما غادي يقتلها ديك القرعة اللي كانت دايرة فيها الشمعة غادي تفرقع وشعلت فيه العافية. غادي تمشي للمستشفى، غادي تولد قيصري، وغادي تكون فرحانة من عرفت انها ولدت بنت وحالتها مزيانه. لنا تفيق الام غادي تمشي عندها واحد المحققه من المباحث الفيدرالية، وغادي تحاول تقنعها تخلي بنتها ببرنامج حماية الشهود، حيت ما غاديش تقد تحميها من العصابة. وغادي تعرفها ان ادريان اختفى من البلاصة ديال الحادث وما لقاوش الجثة ديالو. غادي تسولها الام اشنو غادي يطرا الا ما بغاتش تخلي بنتها. غادي تقول لها المحققه ان العصابة غادي تلقاها هي وبنتها، وغادي تخلي لها الاوراق ديال التبني. ومشات. غادي تحزن الام بزاف، وغادي تمشي عند ويليام اللي كان باقي عايش وكان معاها في نفس المستشفى، وقالت لي انها موافقة تخلى على بنتها، ولكن بشرط انه تبناها شي عائلة مزيانه ويعلمها بالاخبار ديالها كل عيد ميلاد ديالها، وإلا وقع ليها شي حاجة يقولها ليها. وغادي يوافق ويليام وقال لها انه عمره غادي يسخرها. من بعد غادي تمشي الام للحضانه وبقات كتبكي، وغادي تنكر انها بنتها منين غادي يسولها الدكتور. ومشات. غادي تمشي الام لالاسكا عند واحد الصديق ديالها اللي غادي يكون سميتو جونز، غادي يعطيها فين تسكن. وقبل ما يمشي غادي يقول لها انهم حسوا بالضياع من مورا الحرب. غادي تقول ليه الام انها كانت كتمنى انها تكون حاسه غير بالضياع وصافي. قالت لي انها ماشي هي هذيك، ووصاته انه ما يقول حتى شي واحد انه كيعرفها. غادي تدوز 12 عام، غادي نشوفوها وهي في الغابة كتصيد غزاله، ومنين تمشي تجيبها غادي تلقى الديب كياكل فيها. غادي تكون باغا تقتلو، ولكن غادي تراجع لأنها تعرف انها نتوى وعندها وليدات صغار. منين غادي ترجع للدار غادي تلقى جونز اللي غادي يكون جايب ليها شي رسائل من ويليام، وقال لها انه عيد ميلاد ديال بنتها. غادي تقول ليه الام انه ماشي عيد ميلادها. غادي تشوج منين غادي تعرف ان بنتها في خطر. غادي توجد راسها ومشات لولاية اوهايو. منين غادي تلاقى ويليام غادي تعرف منه انهم لقاو التصويره ديال بنتها وهما كيقبضوا على واحد الفرع ديال العصابة في المكسيك. غادي تخاف الام وقالت لي انها غادي تحميها بنفسها. غادي تسولو على اسم ديال بنتها، غادي يقول لها ويليام ان اسمها زوي. غادي تمشي لعندها للمدرسة اللي كتقرا فيها. غادي تتاثر من غادي تشوفها مع امها اللي تبناتها وبقات كتحضيها حتى لواحد النهار. غادي تشوف واحد الطوموبيل غريبة وقفات حدا المدرسة. غادي تشك وغادي تتاكد من غادي تشوف واحد الوشام هي كتعرفو مزيان. غادي توجد راسها وبقات كتضرب بالقرطاس على افراد العصابة، ولكن العصابة غادي تقد تخطف زوي، وغادي يصيفطوا واحد لواحد ال parking باش يقتل الام. غادي تخبى منه وغادي تطلع لواحد الطوموبيل بلا ما يشوفها، وغادي ترجع عليه بالمشريان وضرباته، وغادي تهرب وركبات مع ويليام في الطوموبيل، وغادي يكون جايب ليها الحوايج ما تلبس. قالت لي ان العصابة محتاجاها هي، وهي غادي تقتلهم كاملين وغادي ترجع زوي. من بعد غادي تمشي للدار ديال زوي، وتما غادي تشوف تصاورها وهي صغيرة، وغادي تحزن بزاف منين غادي تشوف الالعاب ديالها. منين غادي تخرج غادي تقول ويليام انهم غادي يمشيو لكوبا، ومنين غادي توصل غادي تبقى مراقبة واحد البار اللي فيه ديك الشخص اللي خطف بنتها، وغير غادي تفرد به غادي تثبتو بالسلاح وسولاتو على بلاصة بنتها. في ديك اللحظة شي واحد غادي يضرب ويليام لظهرو بالموس، وغادي يقد ديك اللي خطف البنت انه يفلت وهرب منها. غادي تتبعو الام وبقات تابعاه، وغادي تلقى واحد الموطور وركبات عليه، وهي تابعاه غادي تضربها واحد الطوموبيل، وغادي تنوض وضربات مول الطوموبيل وداتها له، وبقات تابعه اللي خطف بنتها، وغادي توصل ليه وضرباتو. غادي تربطو وبقات كتضرب فيه حتى غادي يعترف في البلاصة ديال بنتها، وقال لها ان كلشي كيتسناها تما، وبقى كيضحك باستهزاء وقال لها انها ما عرفاش اش غادي يطرى لبنتها تما. غادي تتعصب من كلامه وغادي تضربو، غادي يطيح على واحد الدجاجة ومات. منين ترجع للوطيل غادي تداوي لويليام داك الجرح وعاودت ليه القصة ديالها. وان هادشي كامل بدا منين كانت في افغانستان وهي كانت خدامه في القوات الخاصه، وان ادريان هو اللي كان الشاف ديالها وعرض عليها انها تخدم معاه ملي شاف المؤهلات ديالها، ولكن هي رفضات. حتى لواحد النهار غادي تلاقى هيكتور اللي كان كيتاجر في السلاح، وعرفته على ادريان اللي غادي يوليو يخدموا بجوج. من موراها غادي تحمل، وفي ديك الفترة غادي تكتشف ان هاد العصابة ما كتاجرش غير بالسلاح بل كتاجر حتى في الدراري الصغار. وتما غادي تعيط على المباحث الفيدرالية باش déclarer. غادي يسولها ويليام على بات زوي، قالت ليه ماشي ادريان وماشي هيكتور ولكن بنتها هي. من بعد غادي تمشي للدار ديال هيكتور وغادي تكون عارفه ان بنتها تما، وغادي تقتل جميع الحراس اللي تما حتى غادي تلقى بنتها اللي غادي تكون خايفة منها حيت ما كتعرفهاش، وغادي تديها بزز. وغير غادي تشوف ويليام غادي تجري عنده وعنقاتو. قالت ليه الام ياخدها ويخرج، وغادي تطلع لهيكتور اللي غادي يكون جالس كيتسناها، وغادي يسولها واش زوي بنته. قالت ليه الام ما غاديش نقول لك. غادي يرفع عليها هيكتور السلاح وقال لها المهم انها déclarat بيه وهذا الشيء كافي باش يقتلها. غادي تضربو لوجهو وخشات فيه الموس، وغادي تكون العافية شدت في البلاصة وغادي تهرب قبل ما تشد فيها. منين غادي توصل للمطار زوي غادي تبقى كتشوف فيها وغادي تكون حاسه بشي حاجة من جهتها، حتى انها غادي تبقى تقلب في جوجل على الطريقة كيفاش تعرف واش هي الام ديالها الحقيقية. منين غادي يوصلوا للمدينة غادي تشري لها الام واحد اللعبة من supermarché، ولكن ما غاديش تعطيها ليها، وغادي تبدل حوايجها وقالت ليها انها دابا في امان وغادي تقرر تمشي. وغادي تسولها زوي واش هي امها، ولكن غادي تنكر الام. وقبل ما غادي تمشي غادي يعطيها ويليام واحد التليفون باش تواصل معاه، ومن بعد غادي ياخد زوي وغادي يمشي. غتبقى تشير ليها وهي في وسط الطوموبيل، وغادي تاثر الام بزاف وغادي ترجع الذكريات ديالها منين كانت حامله بها، وقلبها غادي يضيق عليها. منين النهار غادي يطلع ويليام غادي يقول لزوي انهم قربوا يوصلوا لدارها، وفي نفس اللحظة غادي تدخل فيهم واحد الطوموبيل. ويليام غادي يفقد الوعي وزوي غادي تخاف، ومنين تخرج غادي تلقى ادريان واقف قدامها وسولها على امها. وفي ديك اللحظة غادي توصل الام حيت كانت تبعاهم، وغادي تجبد عليهم سلاح، ولكن غادي يهدوها انهم غيقتلوا ويليام اللي غادي يبقى كيشوف فيها حتى ادريان غادي يقتلو قدام عينيها. وغادي ترمي واحد البريكه على l'essence اللي كان كيتسرب من الطوموبيل، وغادي تشعل العافية في كل شيء. ومن بعد غادي تاخذ زوي وهربات. زوي غادي تبقى كتبكي وكتقول ليها انها باغا ترجع لدارها. غترد عليها الام انها شافت اش طرا وما يمكنش ترجع لتما، وهي اللي غادي تحميها. وغادي تعطيها اللعبة اللي كانت شرات ليها في supermarché، وغادي تشري واحد الطوموبيل كانت معروضة في الطريق، وخدات الرقم ديال الام ديال زوي بالتبني، وغادي تطمنها عليها وقالت ليها انها غادي ترجعها منين غيكون الوضع امين، وغادي تلوح التليفون. من بعد غادي تمشي زوي مع امها لالاسكا، واول ما غادي يوصلوا غادي يمشيو للمحل ديال جونز، وغادي تتعامل مع الام بحال اللي ما كتعرفوش، ولكن زوي غادي تفهم انهم كيعرفوا بعضياتهم. ومنين غادي يوصلوا للدار غادي تاخذ الام باش يسيدوا، وغادي تصدم زوي منين تشوفها قتلات غزاله قدامها وما غاديش تبغي تاكل منها. غادي تقول ليها امها ان داك اللحم ماشي اللحم ديال الغزال ولكن اللحم ديال الرنب. غادي ترفض زوي تاكلو، والليل كاملة تبقى كتبكي وباغا ترجع لحياتها العادية. لا غد ليه غادي تفيقها امها وغادي تكون قررت انها تعلمها تسوق، ولكن زوي غادي ترفض. غادي تقول لي امها الا ما تعلمتيش تسوقي وتحمي راسك راه ما غاديش نرجعك للدار. وغادي تبدا زوي تعلم تسوق والصيد والضرب بالقرطاس، ولكن غادي تكون خايفة وما غاديش تكون عارفه تقيس الهدف. ومنين ترجع للدار غادي تبغي تكمي، ولكن الام ما غاديش تخليها، غادي تعصب وهزت عليها المكحله وقالت لها انها كرهت البلاصة وغادي تمشي بحالها. غادي تحيد ليها امها المكحله وتعصبت عليها. زوي غادي تعصب بزاف وبقات كتغوت وقالت لها انها توحشات دارها وانها ما عرفتش حتى تسولها ولا تهضر معاها. غادي تحزن الوالدة ديالها وقالت لها انها ما قادة تقول لها والو دابا وماشي ضروري تعرف الحقيقة في هذا السن. من بعد غادي تشري لها موس وغادي تعلمها كيفاش تستخدمه بلا ما تجرح يديها، وغادي ترجع تعلمها الضرب بالقرطاس. غادي تتعلم زوي وغادي تعرف تقيس جميع الاهداف. غادي تسولها واش توحشت ويليام واش كانت كتبغيه. غادي تقول لها انها ما كانش عندها الفرصة فين تعرف المشاعر ديالها تجاهه. من بعد غادي يخرجوا للغابه وبقاو كيديروا قنابل فيها، وغادي يتفاجئوا منين غادي يشوفوا الديبه وهي مقيوسه. غادي تبقى في زوي وغادي تكون باغا تعالجها وغادي تمنعها امها وقالت لها ان هذه هي الطبيعة وما يمكنش ليك تغيريها. ومنين غادي يجي الليل غادي تمشي الام عند الديبه وغادي تحط ليها ما تاكل. لا غد ليه غادي تفيق مخلوعه منين ما غاديش تلقى زوي، وبقات كتقلب عليها حتى غادي تلقاها كتلعب مع وليدات ديال الديبه، وغادي تكون فرحانة. ولكن واحد من الجروان غادي يعضها في يديها. غادي تخاف الام عليها وخداتها للطبيب، ومنين غادي تعمر البيانات غادي تبدل السمية، ولكن غادي تصدم منين غادي تعرف ان بنتها قالت اسمها الحقيقي للدكتور. غادي تمشي عند جونز وعرفاتو اش طرا، وطلبات منه ياخذ بنتها ويخبيها، وعطاتو واحد البرا يعطيها ليها من بعد. وغادي تاثر من بنتها غادي تقول لها انها كتكرهها، ولكن غادي تشد في راسها وكملت طريقها. من بعد غادي نشوفوا ادريان في الاراسكا، وغادي تعرف الام انه جا عن طريق جونز اللي غادي تسولو زوي على البلاصة اللي غادي يمشيو ليها. قال لها ما عارفش وانهم غادي يهربوا حتى الوضع يولي امن. غادي تسولو زوي منين عرفها، قال لها انهم كانوا جوج خدامين في الجيش. زوي غادي تقول له علاش ما بغاش تعترف انها امي. غادي يفهمها جونز مرا بحالها ما كتميش من هضرتها، ولكن غادي تعرفي كلشي من تصرفاتها تجاهك. غادي تبقى زوي كتقلب على اي حاجة كتخص الوالدة ديالها حتى غادي تلقى كل تصورها وهي صغيرة، وغادي تحل ديك البرا اللي خلاتو ليها امها، اللي غادي تكون قايله لها فيها ان اي قرار خداتو كان المصلحة ديالها، وهي حاليا قاتله ولكن كتبقى ام، وغادي دير اي حاجة باش تحميها. وقالت لها ان احسن حاجة وقعت ليها في حياتها كاملة، وانها غادي تبقى كتبغيها. غادي تاثر زوي بداكشي اللي قرات، وغادي تخرج من الدار وخدات الطوموبيل ورجعت عند امها. وغادي نشوفوا ادريان هو كيطلب من الرجالة ديالو انهم يتعاملوا مع الام على اساس 100 قناص في جسم واحد. الام غادي تكون دايرة بزاف ديال الافخاخ في الغابة، وغادي يموتوا بزاف ديال الرجالة من الرجالة ديال ادريان اللي غادي يطلب من الطباقي انهم يردوا بالهم بزاف. وغادي تفرقع دارها، وغادي تقتل واحد من العصابة، وغادي تلبس اللباس ديالو، وغادي تسمع في اللاسلكي وهما كيقولوا ان واحد البنت صغيرة كتسوق في الطريق. غادي تخاف وغادي تمشي كتجري باش تلحق بنتها، وغادي تقتل اللي كان خاطفها وخداتها معاها. وغادي تبقى الام كتقتل كل الرجالة ديال ادريان اللي كانوا تابعينها. ومن بعد غادي تطلع فوق الشجرة، وغادي يكونوا كيراقبوا واحد من افراد العصابة، وغادي يقدروا يقتلوه. وفي ديك اللحظة غادي يسمعوا ادريان وهو كيهضر وكيقول الام ان بنتهم موهبة بحالها، وغادي يطلب منها انها تلاقى به ولا غادي يدمر هاد الموهبة. غادي تطلب الام من زوي انها تهرب في الوقيته اللي هي تشد الانتباه ديالو. غادي تخاف على امها وما غتكونش باغا تخليها، ولكن في التالي غتكون مضطرة توافق. غادي تقابل الام ادريان اللي غادي يطلب منها انها تحط كل الاسلحة ديالها. من بعد غادي يبقاو كيضاربوا بعضياتهم، وزوي تكون مراقباهم وهي مخلوعه. شوية غادي تضرب بالقرطاس تجاههم، غادي تطيح الام وسخفات. غادي تمشي عندها زوي باش تطمن عليها، ولكن ادريان غادي يبان وخطفها. ومنين الام غادي تفيق غادي تكتشف ان القرطاسه ما كانتش حقيقية، ولكن يديها تكون مهرسه. غادي تقاوم وشدت السلاح، وغادي تنيش اتجاه ادريان اللي غادي يكون خاطف البنت. غادي تبقى كتحاول تقيسو، غادي تكون ياسه انها تكون قاصتو، وغادي تتفاجئ منها توقف الطوموبيل، وغادي تكتشف انها نجحت وقدرت تقتلو. غادي تخرج بنتها من الطوموبيل ومشات كتسبق لعندها وعنقاتها، وبقاو كيبكيو بجوج. من بعد غادي ترجعها للدار ديال الاهل ديالها بالتبني، وغادي تعنقها زوي قبل ما تنزل، وقالت لها انها كتبغيها. غادي تاثر بزاف الام بكلامها ومشات. من بعد مده غادي نشوفوها ساكنة في واحد الدار قريبه من المدرسة ديال بنتها، وزوي تكون فرحانة حيت الام ديالها الحقيقية قريبه ليها. هنا غادي يسالي الفيلم ديالنا. ما تنساوش الخوز تشاركوا في القناة الا مازال ما مشاركينش، و j'aime كتشجيع منكم لينا، وفعلوا الجرس باش توصلوا بالجديد ديالنا. وشكرا لكم على المشاهدة.